كرواسون ولا اروع، ما تزيدوش تشروه برا، ما فيه l'améliorant ما والو، تقدروا ديروه في الدار. بسم الله. عندنا 500 غرام فرينه، عندنا 7 غرام تاع خميره boulangère، عندنا 25 غرام لحظه، 10 غرام تاع الملح، 30 غرام تاع السكر، 10 غرام تاع la vanille. دوكا نلمو العجينة تاعنا ب 300 غرام تاع ماء. شوفوا la pâte تاعي كيفاش راهي lisse. هاي لك la pâte تاعي، ديروها دوكا في ال frigidaire ت reposer لمدة نص ساعة. مور ما جبدنا la pâte تاعنا من الفريجيدار، دوكا نديروها 250 غرام تاع مارغرين تاع ال feuilletage ون entourer وها premier tour. دوكا درنا الزبدة تاعنا داخل la pâte، غلقناها شغل portefeuille. دوكا نحلوها نديرو premier tour، هي فيها 3 tours simples. نبداو بال tour الاولاني، هذا هو ال tour الاولاني، نغلقو هكذا ونديرو وحده فوق وحده هكذا. دوكا نديرو la pâte تاعنا papier film ونديروها ت reposer ربع ساعة في الفريجيدار هكذايا، ونحلوها ونعاودوها 3 fois. هاي لك مور ما خرجناها من الفريغو، دوكا نخدمو ال tour deuxième، نعاودو نرجعوها تريح ربع ساعة واحدة اخرى ونزيدو نحلوها troisième tour. Bon فتحنا la pâte تاعنا، دوكا ن tracer وها قباله، ن tracer و الحبة ديالنا هكذايا هاني، ومن بعد نكملو عليها منها. ها bon نعلمكم كيفاش façonner و. هذه الحبة خشينه شوية، نحلوها بشوية بالحلال، نزيدو نطولوها شوية، ومن بعد نحلوها شوية هنايا و rouler و. هاني نزيرو هنا شوية هكذا، نبقاو نزيرو ومن بعد يدينا تروح وحدها. ها ها نديرو زوج حبات بيض، شوية حليب و la vanille، ونخلطوهم. كرواسون ال meilleur في الكرة الأرضية. بسم الله.